انا ايوب اريك فلاه شيه 16 pièce. السلام عليكم خوتي الزوينين، تحياتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير كيف ديما. خوتي حاليا حنا كنتواجدوا في ثلاثة مع الاخ والصديق التوهامي. خويا تحياتي، بخير. الله يحفظك، شكرا اخويا على الدعوة. مرحبا، الله يودي. خوتي الزوينين، كيف شفتوا في العنوان، خونا التوهامي عنده واحد النتوه سميتها اسكا بنت كايزر، ما شاء الله، اللي ولدات لي 16، تبارك الله، اللهم بارك، داكشي زوين، كلشي شارب ولا كحل مشرب، داكشي اللي كيعجبكم. الدراري دعموا لنا المقطع بال like، داكشي راه غادي يعجبكم ان شاء الله. ياك اخويا التوهامي؟ تابونا عند ايوب، الله يراك تجرا في الخير، قسما بالله. الله يحفظك. تابونا معاه. المحتوى الدومه والطبق بيطلعوا واحد تجري في الخير. نتوما تفرج تخسر والو، abonner، j'aime، شي commentaire زوين، انت كي الخايب كي الزوين، ادخل. الله يحفظك. مرحبا بكم. مرحبا. مرحبا. خوتي نشوفوا دابا اسكا ونشوفوا وليداتها واحد بواحد، واللي بغى شي حاجة الف مرحبا. خوتي الرقم ديال التوهامي راه غادي نخليه لكم. دابا نتولعوا جميع نشوفوا اسكا. اسكا راه هي بنت كيزر اخوتي. يلا خوتي، ها هي اسكا، ها هي اسكا. اجي اسكا، اجي، زيد زيد. c'est bien، ها هو صحيبه عشيره. خلاها تجلس، خلاها تجلس. السي السي. بغات لما حمزة هو كيخدم معاه ديما بزاف. ها هي اسكا، تولعوا ليا في اسكا اخوتي. couché، reste couché. اسكا ما براني ياك؟ اه، هما بلجيكيين. ما براني. اليوم كانت كوبلات مع واحد كايزر، خرجت 8. خرجت 8. 8، 7 ذكور ونتوه. وين الوليد؟ واه هاي مسكين الولد طيب ولا. اه يا اسكا، الله يحفظها لك اخويا، الله يطول لكم في عمرها. بس اجينا هنا. سير يا اسكا، يلا. خوتي الزوينين، حنا دابا غادي ندخلوا عند وليدات اسكا، واللي عجباتو شي حاجة يسمي الله. خوتي وليدات راه مازال صغار، اللي بغى يريزيرفي شي حاجة من عند التوهامي. عندهم دابا 15 يوم. 15 يوم. اللي بغى يريزيرفي شي حاجة يربط به اتصال، راه نخلي الرقم ديالو اخوتي، واللي عجباتو شي حاجة يقول ما شاء الله. اخويا التوهامي، بسم الله. تبارك الله. ما شاء الله. شي حاجة الهرب ان شاء الله. تبارك الله. بالنسبة اخوتي التصويره ديال بام راه غادي نحطها لكم في المونتاج باش تشوفوها. تبارك الله. ذكر وداك ذكر. ذكر. كاينين شي واش شي حاجة charbonnée حمراء تي راه كاينه ريحه الحمر. ما شاء الله، ما شاء الله. ودينا ترى واقفين من الصغر. مازال ما كاين لا مازال ما فيرفيج كاين لا والو. والو، باقي ما كاين حتى حاجه. مازال وقيت. خا نكملوا الشهر. بيزات تبارك الله. ما شاء الله. تبارك الله، راه التريكه ديال كايزر كتلوحها. تبارك الله. الفاخر شو دابا جا الصاد كيمشي ينعس حدا الماء. تبارك الله، هذا كامل كحل، اللهم بارك. غادي نمشيو كاملة كحلة. اللهم بارك، الله يدير الخير، ما شاء الله. ايه تفول يا فو. الله حلو عينهم دابا بشي 4 ايام بحال هكا، 5 ايام. دابا ممكن كدير معاهم في الرضاعة، كتبقى بحال هادو. كتبقى شاده لهم النوبه. اه، كتبقى شاده لهم النوبه، كتخلي وحده ورا ظهرها كتكاليهم، وحده كتردعهم، كتسالي كتدفع شي الاخر، الدور عند الاخرين. سبحان الله. كتلقى ديك 8 البياسات. 8 8، كدوز 8 كيردعوا عاد. كيردعش، كتدفع الاخر شحال. شوفوا اخوتي، تبارك الله. هذا الوحيد طلع فيه توحيم بحال مو بحال جداه. كيف كتعرفوا؟ الوحيد طلع ولكن راه charbonnée. آه، charbonnée وفي ديك الرسمة كيصالي الكبيرة. بحال، ولكن راه charbonnée. الوحيد اللي فيه، الاخرين فيهم ما نقيطات في الصدر ياك؟ اه، مقيطاش مقيطاش، كاين اللي ما فيهش، كاين اللي كحل كامل. تبارك الله. انا اخوتي عشاق المالينو، فما كان الزين كنتبعو. شكرا اخويا التوامي. مرحبا، الله يودي على الراس. الله خويا يحفظك. ايوب. الله يحفظك. السياسات اخرى اللي قلت لكم ما كاينش كحوليه كاع. كاينش البيوضيه. والو، كلشي كحل، واو. تبارك الله. انا اخوتي ها الزين اللي اللي بغى بغى شي يتولع. حاجة مرحبا. اللي بغى يتولع اخوتي، مازال ما مريزيرفيها حتى شي حاجة ياك؟ والو، بغيت فهمتي ما تا دازت 15 يوم بحال ما كنتش 20 يوم، الله نبدا نريزيرفي مع بنادم شدو معاه، وانت تاخذ بنادم عنده عربون باقي ما كاين والو، ما جاتش. بصح اخويا، بصح. اللهم 16 بياسه تبارك الله، راه ونتوا تبارك الله راه صلاح عندهم ديال كاين الكيزة الزين. خدام. كاين الزين، ماشي لا باراش خلينا. آه. المهم راه كلشي كيشوف فيه. تبارك الله. هذا هو في واحد الصليب خطير، خط واحد. تبارك الله. حوليه شاو. فين هو الصغيور فيهم؟ صغيور فيهم هو. انا نشوف الصغيور فيهم. اش كيقولوا لنا دابا؟ قرية العش. قريد العواش، هادو غنصيفطهم، كاينين جوج غنصيفطهم. تعرف كيزار اللي عند بوشعيب، ماشي ديال اللي عند لا، عند شعيب في حي حسن. هذاك راه كان هو في فريخ العش في ساسفه. لا، هادو غنخليهم، غنصيفطهم لعروبيض ولا تزيان. الصغيور فيهم هو اللي خرج هذاك. كاين اللي كيقول لك لا غيطلع صغير هكا، انا نخليهم حتى شي نضرب واحد العام الحلوم فيه. قرب لي شويه انا. سبحان الله العلي العظيم، سبحانك يا الله. وكحل كامله. كامل كحل. كله كحل، حتى راه يكملوا شهر كلشي غيتقاعد. تبارك الله. راه مازال عندي واحد الكوليات، هاد جوج غنعلمهم ونخليهم. هذاك الشيء اللي غتخليه. نعلمهم. 18. ضروري. ما شاء الله ما شاء الله. اللي بغى شي حاجة راه مرحبا. انا اخويا. يعيط ايوب ولا ليا، مرحبا. انتم البياسه شي تبارك الله. انت والو، فاخر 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 والو. تبارك الله، شوف الخير، تبارك الله ما شاء الله. داير نشيو هادي، ولكن ذكر خويا في حاله تقريبا، هادي شي نتشوف في حاله. خوتي راه الكحوليه راه تتبان من الصغر، من هاد الوقيته. يقول لك لا. ما كاينش اللون غيتبدل. دابا غيتبدل، راك اللي قال لك كيكذب عليك، والو داكشي راه ما كاينش. يعني من الكرشه تلاحظ اللي غيطلع كحل من اللي ما غيطلعش كحل، تبارك الله. ان شاء الله خلا قال لي تي يمنعوا، حنا معاكم. المهم غير réserver راه مرحبا. انا خوتي تولعوا لي الزين ها الزين، داكشي جبنات. هادو كيتمشاو بعدا. شحال عندهم اليوم؟ 17 قلنا. 17 يوم. 17 يوم اخوتي. الف مرحبا اخوتي، اللي بغى شي حاجة. مرحبا بكم. رقم تهامي راه يطلع عندكم، واللي بغى réserver ربط الاتصال اخوتي، والف مرحبا، الله يدير الخير. امين خويا. اللهم بارك اخويا، اللهم بارك. ايوب. الله يكون في عوان اس كاش ان شاء الله. محنه. اللهم بارك. محنه. اللهم بارك، اللهم يسر اخويا، الله انا بعدا يبارك. قبل ما نعطي غنطريط على ال vermifuge. دواء الحنيشات. ولكن اللي غيشري بحال ما كازنيش ال vétérinaire باش يكون بخير وعلى خير. 45 يوم اخوتي خاص Primodog. Primodog. Primodog ضروري منه اخوتي. غنعاود نذكركم ب Primodog، الاهمية ديالو. Primodog اخوتي هو عبارة عن ال parvo inactivé، يعني كيعرفوا المناعة ديال الكلب على ال parvo، باش ملي كيجي ال parvo actif كيكون المناعة déjà معرفة على ذاك المرض، كيقدر الكلب انه يقاوم. يقاوم داك الفيروس. Primodog في 45 يوم، وتبع ديك الساعة مع الطبيب، ديك الساعة ديال les vaccins اللي مورا. اللي تخليك. من الاحسن. انا براد. وبالنسبة للبنادم اللي كيقول عنده كلاب، الزربيه. الزربيه. الزربيه يقطع جوج، تعمر وحده يلوح الاخرى، يعني طويل يلوحها في الشمس، يدير الاخرى. ديما الزربيه. وفي الوقيته اللي كتولد بغات تبقى شي حاجة تحتها ولا ولات على الارض؟ لا، دابا المشكل هبطات عندي بيت النعاس، ولات عندي في بيت النعاس. سبحان الله، واحد فيديو تشوف والله ولات عندي في بيت النعاس. انا ايوب اريك فلاح شيه 16 pièces لحفه جبل الفحم. سبحانك يا جلال، مولفاك بزاف. عطات بيت النعاس، تدفع في الباب، حليت لها، دخلت طلعت فوق الناموسيه. تكملت واحد يومين، 3 ايام، 3 ايام، نهار جات طلعت هناك. قليل اخوتي تبارك الله، نتاوي اللي كيولدوا تبارك 16. الله صلاح، تبارك الله انت هو زوين. اللهم بارك. l'âge ديالها دابا راه عامين هي. عامين، عندها عامين اول ولده لا. امين. او بنادم فهمتي كيضرب على الدم الثانية الاولى، كيخرب، كيضيع مسكين وكيخرج عليه، خلاش كسب. من الافضل شنو؟ اخويا كملت عامين. تكمل عامين. الدم الثالثه. la chaleur الثالثه. الثالثة تكون بخير وعلى خير، ومكمله les vaccins ديالها، داير ال vaccin داير على العام. كتبقى مرتاح. تكون حتى الكلبة شاربه، عارفه كيفاش غتعامل مع les chiots ديالها. كون دابا كوبليتي على الدم الثاني ولا الاول راه ما تكملش هاد الولادات. حتى تكون باقا مصمكه هي في دماغها. عارفة والو. ما عارفه والو. ماشي دري صغير ما عندك. غاداش تنقي لهم اللي غادي لا يديروا والو. les besoins ديالهم. هاد الكلبة ملي كتكون صلاحه دابا باقا كتنقي لهم. كترضع كلشي. لا، من غير الرضاعة. الرضاعة كتلحس لهم كلشي. شي سبحان الله العظيم، يعني ملي كتكوبلا في الدم الاولى راه قليل فين كتحيا لها الغريزة ديالها. كتبقى تدور عليهم مسكينه بواحد وتدفعهم من نيفك طايحهم تلحس. كتكون عارفه والو. هذا كتدفعهم دابا الراس وتمسح لهم. انا اخوتي الموالع حاولوا تخدموا على هذه النصيحه، راه قال لك سول المجرب اخوتي. لا زربه على صلاح، ما يصبر يصبر والله يكمل الجامع بخير. هذا ان شاء الله وقع غير. تبارك الله. راه قبل يحبس الصغر مع خوته، كيخرج واحد النبحه بزز. الميزو عنده كيبان مجموع منه. تبارك الله اخويا توامي، الله يبارك لك اخويا، اللهم يسر. تيوا خطير ان شاء الله. تيوا زوين، لا سلعه كاملة زوينة تبارك الله. دابا من هنا دابا دبرت لها سميه طوكيو هي. طوكيو. طوكيو. جات معها. اللهم يسر اخويا، يكمل لك بالخير.